كما نقولوا je suis plus président، انا مانيش رئيس حسين داي، يعني عضو مساهم كالاعضاء الاخرين. دوكا رانا يعني تفاهمنا مع السيد شيراكا يوسف باش يعني يقبض الرئاسة تاع نصر حسين داي. يعني هو المهمة تاعو، يعني كاين بعض يعني الديون تاع اللاعبين وكذا، يعني يسددها، يسدد الديون برك تاع اللاعبين ويقبض رئاسة حسين داي، رئاسة نصر حسين داي.